لما بتسمع عن الصراع بين الهند وباكستان أول حاجة تيجي في بالك هي القنابل النووية والصواريخ والطيارات، لكن الحقيقة إن أخطر سلاح في الصراع ده هو اللي بيمشي تحت الأرض مش في الجو. السلاح ده هو المية. أهلا بيكم في حلقة جديدة من نبض آسيا مع إسلام شحن. يلا بينا أحكي لكم الحكاية من الأول. من أكتر من 60 سنة وتحديدا 1960 الهند وباكستان وقعوا معاهدة مياه نهر السند برعاية البنك الدولي. المعاهدة دي كان هدفها تنظيم تقاسم المياه، لكن كان فيها لغم مدفون من البداية. الهند جغرافيا موجودة أعلى المجرى، يعني هي اللي على الحنفية من فوق، وباكستان موجودة في المصاب. تخيل كده إن 80% من المية اللي بتعتمد عليها باكستان في الشرب والزراعة والصناعة جاية من النظام ده. يعني ببساطة إن أي تلاعب في التدفق ده معناه تهديد وجودي للأمن القومي في إسلام آباد. عايز اقول لك كمان ان الازمه مش وليده النهارده بس، ده لسنوات وباكستان بتصرخ وبتقول السدود ومحطات الطاقه اللي بتبنيها الهند على الانهار المشتركه دي هي مش مجرد مشروعات تنمويه، ده ريموت كنترول تقدر نيودلي تقفل بيه الميه وقت ما تحب. وطبعا ملف الميه اتعجن بملف كشمير، لان اغلب السدود دي موجوده هناك، فاي رصاصه تضرب في كشمير بتعكر صفو ميه النهر. لكن هنا بقى التحول المرعب حصل مؤخرا. الهند قررت تربط ما بين الميه والارهاب، وبعد هجمات اتهمت فيها الهند باكستان جه زلزال ابريل 2025 في كشمير. وهنا الهند خدت القرار الاخطر، وهو تعليق معاهده مياه نهر السند بالكامل، وقالت مش هنرجع لطاوله المفاوضات الا لما باكستان توقف الارهاب العابر للحدود. وهنا رد باكستان كان واضح وحاسم جدا، ان اي محاوله لقطع الميه هنعتبرها اعلان حرب. ومن هنا بقى الموضوع ما بقاش مجرد خناقه سياسيه او نزاع قانوني في المحاكم الدوليه. المشكلة الحقيقية إن الطبيعة نفسها ما بقتش تتحمل، من التغير المناخي لتراجع جليد جبال الهيمالايا وانفجار عدد السكان بنسبة كبيرة، كلها عوامل بتخنق النظام المائي اللي اتصمم من أكثر من 6 عقود للزمن. وفي توترات 2025 الأخيرة الهند استخدمت السدود دي بالفعل لتقييد المياه لفترات محدودة، في خطوة اعتبرها بعض الخبراء هي بروفا للي جاي. والنهارده المعاهدة دي لسه معلقة، الخلاف لسه مفتوح، علشان كده الصراع ما بين العملاقين النوويين ما بقاش مجرد حدود أو أرض. الصراع القادم هو صراع البقاء، صراع على أثمن مورد في القرن ال21 وهو المياه. تفتكروا الحرب اللي جاية في آسيا هتكون علشان مين بيملك السيطرة، ولا مين بيملك الحياة، ولا مين معاه مفتاح الحنفية؟ ودلوقتي شاركونا رأيكم في التعليقات، وما تنسوش اللايك والفولو، واستنونا في حلقات جاية كتير من نبض آسيا. سلام.